هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. طبعا كلش كلش اسف على القطعه، بس يعني جدا احضر لكم فد شيء قوي، والمشكلة يعني المحتوى ما يساعد ولا الجهاز اللي اصور بيساعد، فقررت اسوي يعني شويه، شلون اقول لكم، مكان مرتب هيجي على مود اصور لكم فيه. يعني هنا شوف، هنا iPad، هنا اللابتوب، هنا لوحات انا راسمها، هنا انا سويتها انارة LED على شكل غيمه. واليوم راح نشوف المقاطع مال شو دا اسحق. المهم اليوم حنشوف المقاطع مال تيك توك بشهر محرم، بس مو بالتليفون ولا بال iPad، حنشوفها باللابتوب. خليكم وياي. okay، قبل ما نبدي لا تنسون ال like والاشتراك. وقبل ما راح ابدي راح اشوفكم البارحة صار بيه من دا جبت منوقيم الساعة 3 الفجر للبيت، بس شوف صار بيه، خليكم وياي. وهسه شباب مثل ما تشوفون طبعا طفيت الاضواء اللي ورايا وحطيت قطعة مال RGB قدامي، طلعتها بال iPad يعني، وانت شفت صار بيه من دا اروح اجيب قيمة، يعني والله اقهر. شو مو واضحة؟ اشغل الضوء واجيكم. اوقفوا لحظة، انتظر، باعوا اللي يطلع من الفيديو اموت. لا لا، يلا اشغل الضوء واجي. شباب انتوا شفتوا صار بيه و يعني تبهذلت والله، يعني بسالفة القيمة شفتوا صار بيه من دا اجيب قيمة. هاي شوفوا الاشتراك، شوفوا هنا اشتراك هيك كسروا. ويلا خلينا نبلش باول مقطع. هسه شباب راح نبلش باول مقطع ونقول بسم الله وخلينا نشوف. أحبك كثير، أنا ما شنو هو؟ غني سهولة تقويم على مود ايدك ايدك. شنو توافي؟ مو توافي. اسمي. شو اسمي؟ انت سميني، اعطيني اسم، شيلي. انت اسمك زهراء، انا شو تسميني؟ تسميني؟ ها؟ اسمك دينا. دينا اسمي؟ لا مو دينا. سراء. طبعا شباب هي كاتبة بالفيديو، يعني كاتبة هاي الطفلة دائما تجيني وشايلة وكاحة ما شايلها طفل، اهم شي اطقق اصابعي، وشايلة وكاحة ما شايلها طفل. يعني هي صح وقحة، بس انا شفت هاي البنية اللي ممرضة او دكتورة، يعني من خلال تعاملها ويا الطفلة شفت تعامل حلو، و ما ادري يعني هي تشد لها كانونة، الله يشافيها ان شاء الله. خلينا نروح على الفيديو اللي بعده. قبر منتظر قام ما يجيب مشاهدات. باكر من تموت تقبل ادور مشاهدات براسك؟ يعني تخيلوا اني وراها ب 20 يوم منتظر توفى 20 يوم، يخابرني واحد بالمشاهير يقول لي حساب اخوك تبيعه. والله هذا ايش تحكي وياه؟ ايش تحكي وياه؟ يعني والله عيب، والله زحمة. حسبان نكبر سوا يوم اسود ومصباحنا بشار الاربع اصباح حلوة تطشر. يعني شو احكي لكم بالله، شو احكي لكم، لحظة شو احكي لكم. الولد منتظر علي الله يرحمه ان شاء الله، اللي هو توفى يمكن بسبب سمنة او انسداد شرايين هيك ما اعرف، و يعني مع الاسف او عيب، يعني على الاقل كان احترموه لان هو ميت، مو يعني هم اهله لا احترموه، اهله لا احترموه، اله لا احترموه انه هو متوفي. يعني جاي واحد من المشاهير يقول للاخو تبيع الحساب مالتك، مو يعني مال اخوه، هو شيء يعني يقهر ويضوج ما اعرف. خلينا نروح على الفيديو الثاني. طبعا انا طبيت دا اتونس ونا طبيت ضدت، يعني خلينا نروح على الفيديو الثاني شباب، ما لي خلق انا احكي. يلا. هاي جبت لكم رقي، ما تقومون تسوون لنا رقي شوية؟ اولي شوف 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 حمار وحلا. والله يوميا هيك. ليش ما خلينا الرق بالثلاجه؟ لكن بابا شنو مقطعيه؟ يسووا شيف مال رقي شيافه. اليوم سووا لنا عشاء رقي وجبن. خلص الرقي، هلا اقوم اجيب بعد لعد. شباب والله العظيم يوميا هيك. هسه اذا اروح اخذ لكم التليفون واصور لكم بالثلاجه هيك رقيه هالكبرها 13 كيلو البارحة ابوي جابها. يعني شوفوا بالغداء امي طلعت لنا ماعون، بالعشاء امي طلعت لنا ماعون، او مو ماعون، هي سوت لنا صينية كاملة وياها جبن. شنو السالفة عمي؟ شنو صار حبكم من الرقي؟ حبوا اولادكم اكثر من الرقي يعني، بس انا حبوني شوية. داروني. خلينا نكمل. 5 ايام ما ماكل ولا شارب، والله العظيم ما ماكل ولا شارب. ليش؟ ليش؟ وين الغيرة العراقية؟ يموتون جالي اربعتهم وما انسحب منه يابا، بالعباس ما انسحب، صار لي 5 ايام. يعني ماكو هيج، ترى هي قيمة، شبيكم؟ شباب، الحمد لله، يعني ابشركم الكاميرا شوي انفطرت وما اعرف هسه هي مغوشة، مو يمكن شوي، البس هاي لين لعبت نفسي حتى اذا صار ضوء على عيني. ماكو هيج، ماكو هيج، ضوجتوني. هي قيمة، ماكو هيج، ماكو هيج. لا كافي، يلا خلينا نشوف. جماعة، حدا شاف محمد وين راح؟ ايش هذا اللي بالفرن؟ لا ولا شيء، هاد نوع جديد من الفواكه. ها، شكله مألوف علي. خلص ما عليك، اذا شفنا محمد بنخبرك. طيب تمام، محمد. طيب يا شباب، طابخين اخوه محمد، ما ادري ابوه، ما ادري امه، ما ادري. لا، وين اكو ام اسمها محمد؟ المهم شباب، انا ما دخل محمد ابوه اخوه ما اعرف، بس خلنا امه جابت لي عصير، خلينا نذوق. غريب، شو امي سوي لنا هيك عصاير، مو بس اكياسه، مو بس مشمش، ما ادري شو اسمه، سوي لنا هيك عصاير. طيب هذا تعال الكرسي. طيب عمي، طيب شنو هاي؟ ليش عصاير امي طيبه؟ ليش امي فنانه؟ اقول لكم شو، انا كل شيء ما عاجبني، شو انتم ما عاجبيني؟ يلا هاي خلاص. لا لا لا، خلينا نكمل، خلينا نكمل. عجبني هيك فيديوهات والله يفتحها بوجهه ان شاء الله، لان يعني كان من الظلمات الى النور. هو كاتب، يعني عارف روحه انه كان غلطان. اللي ما يعرف انه هاي شنو السالفه، اكو ظاهره بالاخير طالعه او هيك شي، ما يعني يسموها حربكه وهيك سوالف، يسوون هيك حركات بحلقهم ما ادري شنو، ويطول بشعره، ودراجة اذا شايفيها ايراني هاي صورتها يعلقون بيها وسوالف وتزازا. المهم هو ما شاء الله، يعني الله هداه والله يفتح وجهه ان شاء الله، زين و راح اشتغل، ويعني دا اشوفكم انه هو حتى صار مرتب شكله عكس انه قبل، وقام يزور شعره لهنا واصل كان دورة، هاي صورتها، هاي دورة. لحظة خلينا نذوق عصير، ذقناها بس يعني بعد. يلا خلينا نكمل. 34000 وقع 34000. ايش فيه؟ وقع 6 ب 34000، شعلوا قلبي. يلا فدوه فدوه. فدوه من الله. شباب شوفوا، يعني هو ابو جنة صح يصدق على الفقراء هاي، بس يعني هاي هم فلوسه، ها ما تضيع. وعبوري جبت له سيارة. بوم. لا حبايب قلبي، نكون وصلنا لنهاية الحلقة، ولا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات وبس، bye. اوقف خلاص في الفيديو، bye bye.